الانسان اهم شيء لا يخسر الله، اما يخسر هذا يخسر اخوه، خليه يخسر. تريد كلها ترضى عليك؟ ما يصير. اذا انا كلها راضي عليه انا منافق، ما يصير. لازم اكو واحد اثنين ثلاثة توقف انت قدامه. على رسول الله ما رضوا يرضون عليك، رسول الله بعظمته قال محمد هذا القران الله، قالوا له لا انت كتبته يا لا لا انت كتبت. والضوج لان هذا حكى عليك وذاك نشر عليه منشور. خليهم هذول وين شلون يطيعون ابليس؟ غير حتى يحكون عليك يطيعون ابليس. ابليس صار له سنين يوكلهم شبس، غير يطلع هذا شلون يعني؟ غير لازم يعطونه حقه، شنو يعني؟ غير لازم تبين تربية ابليس بيهم، يسقطونك ويسقطون خدام الحسين ويحجون على المجالس ويحجون على شيخ فلان وعلى سيد فلان وعلى المرجع الفلان. غير تربية ابليس تطلع بيهم. شلون يعني؟ شو تريد؟ تريد كلها ترضى عليك؟ اذا كلها ترضى عليك انت منافق.